تسمعوني برشا تخدموا طلعتوا كل شيء، هو تبقى نستناكم. انا باريت تكملوا 6 7 تكوني غادي. المهم بالاربعة تلقيني تو باش نبات غادي، تو نبات غادي، تو نستناكم. مانيش مروح، تو نخدم غادي، تو نخدم غادي ويجي وقت ما تحب اكثرش من هكا عاد. اما اللي برسمي تو نستناكم غدو، خاطر فما برشا عباد تخدم وتقرا، donc كي تكملوا تتعدي تلقوني في الصالون برسمي. والله نبقى نستناكم، انا راني عندي كلمة نقول لكم نستناكم ولا نستناكم من الاخر. هلا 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 مرحبا، هلا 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 مرحبا، هلا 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 سامحوني السماح، تو l'ouverture العشية، انا ساري هكا من الصباح 7 ليه برقاوي من المرة وراقد توا انا يا ناس على ساري. بعد يفسر لي علاش الشوق هذا الكل عليه. رايت شرا هذه لازم ينقص منها. يا اخي عايش غادي نمشي للعاصمة. عايشك عايش، سقت عليك الخير يا مين، يمشي الناس يمشي الحس في عينك هكا تغزر لي.